لا يبردون ولا يتعرقون، يتناولون الطعام من قبله ويطلقون على أنفسهم لقب الفرسان. صفوة عناصر الحماية الفيدرالية الروسية وصفتهم صحف عدة بالروبوتات البشرية يراقبون حتى أنفاسه ولا تمر عليهم أي هفوة. إنهم حراس فلاديمير بوتين وذلك ما يفعلونه. في خضم حرب أوكرانيا وبينما يبحث بوتين عن موطئ قدم جديد له، يبدو أن القيصر الروسي لم يهمل أبدا حمايته وركز بشكل رئيسي على من يحيطون به، بل ودقق في كل تفاصيل اللقاءات والجلسات التي يجريها وحتى المؤتمرات الصحفية التي يظهر بها. فقبل الغزو بأيام وصل الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون لموسكو للقاء الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، لكن الأخير أجلسه على طاولة تفصل بينهما أمتار طويلة. دارت الكثير من الأحاديث حول سبب اختيار تلك الطاولة، لكن في النهاية خرج تحليل أو بشكل أوضح حقيقة جديدة. فبوتين حتى بجلوسه مع المستشار الألماني كرر ذات الجلسة، ولم يكتف بذلك بل حتى مع وزير دفاعه أبعده عنه عدة أمتار. أسلوب بوتين الغريب كما وصفته التقارير الإعلامية اتضح لاحقا أنها استراتيجية يتبعها الفريق الخاص بحماية بوتين. فمن هو هذا الفريق؟ وما هي مواصفاتهم؟ وهل هم قادرون على حماية بوتين في تلك الظروف؟ يتكون الحراس الشخصيون لفلاديمير بوتين الذين يطلق عليهم اسم الفرسان من فرقة خاصة داخل الحماية الفيدرالية الروسية، أو ما يعرف اختصارا بالFSO، والذي تقول مجلة الإيكونوميست أن جذورهم تعود للعام 1881 وتحديدا للقيصر ألكسندر الثالث الذي أحاط نفسه بالحراس بعد اغتيال والده من قبله. ويقول موقع محسوب على الحكومة الروسية أن عملية انتقاء هؤلاء الرجال ليست بالهينة، إذ يتم اختيارهم وفق صفات محددة ودقيقة يأتي على رأسها القدرة على التحمل البدني والقدرة على تحمل البرد أيضا وعدم التعرق عند ارتفاع الحرارة. ويقول الموقع إنهم بحقائب خاصة تستخدم كدرع لحماية بوتين، وتحمل مسدسات فيكتور روسية الصنع عيار 9 ملم محملة برصاصات خارقة للدروع. تكمن مهمة الفريق في تأمين الحماية الكاملة لبوتين في كل الدول التي يذهب إليها وحتى داخل روسيا، وتحديدا الطرق التي تتم فيها حمايته. فقبل انطلاقه بأي زيارة خارجية تستكشف الفرق وجهته قبل أشهر من الموعد المحدد، كما تبحث لمعرفة كيف سيستجيب الجمهور على الأرجح، وحتى إذا كانت المنطقة ستتأثر بسوء الأحوال الجوية أو الكوارث الطبيعية. ثم يفحصون المكان الذي سيقيم فيه ويثبتون أجهزة تشويش لمنع تفجير القنابل عن بعد. ويجري الفنيون مراقبة إلكترونية للهواتف المحمولة والأجهزة الأخرى في المنطقة. وعلى الطريق يقود بوتين وسط قافلة من عربات مدرعة ثقيلة تحمل مشغلين عسكريين خاصين مسلحين ببنادق AK-47 وقاذفات قنابل يدوية مضادة للدبابات وصواريخ محمولة مضادة للطائرات، في حين تحيط به 4 حلقات أمنية عندما يخرج إلى العلن، بدءا من حراسه الشخصيين وآخرين مختبئين وسط الحشد، ولا يزالون يدققون في المحيط، بالإضافة إلى القناصة المتمركزين على أسطح المنازل المحيطة. ورغم الدقة في اختيارهم والشروط الصعبة التي توضع، إلا أن حراس بوتين الشخصيين يتم استبدالهم عند بلوغهم سن 35، ولكن يتم مكافأتهم بمناصب جديدة مثل حكام المناطق والوزراء الفيدراليين وقادة الخدمات الخاصة والإداريين الرئاسيين. يضاف لذلك أن لدى بوتين شخص يتذوق كل وجبة تقدم له، وذلك لضمان عدم تعرضه للتسمم. وتلك المعلومة وفقا لكلوب دي شيف.
وهي منظمة طهي يقوم أعضاؤها بطهي الطعام لرؤساء الدول والملوك في جميع أنحاء العالم. كل تلك الاحتياطات التي يضعها بوتين نصب عينيه تأتي من كونه رجل مخابرات سابق وصاحب نفوذ واسع يزيد من أعدائه يوما بعد يوم، ما يحتم عليه زيادة حرسه وحمايته، وفي ذات الوقت التدقيق حولهم بشكل كبير. وتشير آخر التقارير أنه في الأيام الأخيرة التي تعيشها البلاد بات عمل تلك الفرقة أكثر صعوبة ودقة خوفا من أي خطر يحوم حول الرئيس الروسي. فقبل أيام قليلة خرج السيناتور الأمريكي لينسي جراهام ليهدد بقتل بوتين وإيقاف الحرب على أوكرانيا، كما وضع رجل أعمال روسي معارض جائزة بمبلغ $1,000,000 أمريكي لمن يتمكن من اغتيال بوتين في روسيا، بالإضافة للعديد من التهديدات والدعوات لملاحقته، ما يحتم على فريق حمايته الاستنفار والتجهيز لأي طارئ ممكن. فهل تعتقد أن ذلك الفريق قادر على حمايته، أم أنه يملك فريقا أقوى وهذا الفريق للدعاية فقط؟